اتكلم معاك في حاجة مهمة جدا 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 قبل ما تاخد خطوة انك تروح تعمل قناة على اليوتيوب، او حتى ان عملت قناة على اليوتيوب الفيديو ده هيبقى ليك بنسبة كبيرة اوي. طيب، في الفيديو ده انا هتكلم معاك فيه على الكومنتات السلبية او الكومنتات اللي بتيجي من فئة معينة من الناس، بتبقى مش عايزة اي حد ينجح في اي حاجة في حياته. هو حكم على نفسه ان هو يبقى فاشل، فعايز كل الناس اللي حواليه يبقوا فاشلين، مش عايز حد ينجح، مش عايز اي حد يتطور. فانا هقولك تتعامل ازاي مع النوعية دي، وازاي ما تتأثرش بكلامهم، لان لو انت تأثرت بكلامهم 1%، انت حرفيا اليوتيوب ده بالنسبة لك ولا لاقي لازمة، مهما كانت امكانيات الحاجات اللي انت بادئ بيها ايه، مهما كان الحاجة اللي انت بتعملها، مهما كان المحتوى اللي انت بتقدمه. لازم تكون حاطط الموضوع ده في الاعتبار. طبعا الكومنتات السلبية زي ما قلت لكم هي مجموعة من الناس ممكن يكون شايف محتواك حلو. هو فعلا بيكون محتواك حلو، ولكن هو بيبقى مش عايزك تكمل. هو لسه شايفك في البداية، لسه عامل قناة على اليوتيوب، فطبعا انت ايه بالنسبة له مصدر تهديد، يعني لان انت بتمر بنفس، هو يعني انتوا الاتنين زي بعض. فهو شايفك بتتقدم وبيجي لك 10 مشتركين على 15 مشترك، هو مش عاجبه الحوار ده. فانا هقولك تتعامل ازاي مع الفئة دي. اول حاجة، الناس اللي بيكتبوا كومنتات نوعين في الكومنتات السلبية. يعني نوع بيكتب كومنتات سلبية، ونوع بيكتب كومنتات بغرض انه ينصحك. بمعنى ايه؟ انا واحد النهارده مثلا كتب لي على الفيديو: يا محمد الصوت مش ماشي مع الصورة. هو كده مش بيتريق، هو فعلا الصوت ممكن مش ماشي مع الصورة، انا ما خدتش بالي وانا بمنتج. يبقى الفيديو اللي بعده اخد بالي وانا بمنتج. طب نيجي بقى للنوع التاني، وده بقى اللي هو ايه، كومنتات سلبية. زي مثلا يقول لك ايه: انت شكلك عامل كده ليه؟ انت ايه المكان اللي انت بتصور فيه ده يا ابني؟ انت مفكر في حد هيحبك يا ابني؟ هو انت مفكر مين؟ على فكرة المعلومة دي انا سمعتها قبل كده على فكرة بص، الحل الوحيد، احنا النوع الاولاني ده خلاص احنا عرفنا ان احنا نتعامل معاه ازاي، والناس فعلا خايفين علينا وبيحبونا، والدليل ان هو طالع ينصحك ويوجهك لحاجة انت ما كنتش واخد بالك منها. لكن النوع التاني ده تسمع من هنا وترمي من الناحية التانية. عارف الكلب لما بيهوهو؟ الكلب ما بتديله انتباه ولا بتديله اي انتباه، بتمشي ولا كأنه هو هنا. نفس القصة مع الحوار ده. حصل معاك اي حاجة، حصل معاك كومنت مش عاجبك، مش على هواك، زي ما فهمتك، من هنا ولهنا. وبص، هو يتعب نفسه يكتب صفحة، انت اعمل برضو اللي انت شايفه صح. اعمل اللي انت عامل الفيديو حلو، وشايف ان القاك حلو، وشايف ان محتواك كويس، كمل على النهج ده. لان انت لو وقفت وسبت القناة، هو كده بالنسبة له هو عمل اللي في دماغه خلاص. محد، هو كده بالنسبة له هو الواد التوب، هو كده الهيرو. انا مش عايز كده. انا عايزك تبقى عاقل شوية في قراراتك اكتر، ويبقى عندك ثقة في نفسك اكبر. موضوع الثقة ده مش بيجي، مش هتقول انا عندي ثقة، ايوه انا عندي ثقة، لا. موضوع الثقة بالنفس ده بيجي مع الاستمرارية، وانك تعمل فيديو ورا التاني ورا التالت وما يهمكش. انا ممكن اكون بصور كده اهو، ويطلع واحد يقوم قايل لك ايه، والحمد لله ما حدش بيتكلم، بس هنفرض مثلا واحد يقول لك ايه: على فكرة يا محمد انت يعني ما حاسس طريقة كلامك مش عجباني. لو انا بقى مثلا واحد من اللي هم بيتقمصوا مش عارف، هو زعلان بقى، واقول طب مش عامل فيديو ده، دي واحد اتريق عليا، لا ولا اي حاجه، اعتبره كلب، ماشي، ما تعجبكش ماشي، ولا ارد عليه حتى، اقوم عامل فيديو تاني واتكلم برضو بنفس الطريقه. فهمت الفكره؟ الفكره ما فيها ان انت ما تتاثرش بحاجه، ما تخليش حاجه تاثر فيك. تمام. اهم نقطه في اليوتيوب بالذات وبالتحديد، انك تحافظ على تقدمك وتكمل، لان الطريق بجد صعب. فزي ما فهمتك لازم تكون صبرك طويل، نفسك طويل، لان زي ما قلت لك اليوتيوب السكه فيه مش سهله، وفي نفس الوقت مش صعبه قوي، لا هي وسط، ولازم تواكب وتوازن بين الامور. واتمنى اكون فدتكم، والفيديو يكون كان خفيف عليكم. ولو عندك اي استفسار او اي حاجه اكتب لي تحت في الكومنتس، انا برد على كل الكومنت. وفي رعايه الله يا شباب، سلام عليكم.